لو كانت هناك كلمة إذا قلتها تغير الزوج أو الزوجة للأفضل، بحيث لا يحصل بعدها إيذاء بالكلام أو الأفعال بينكما أبدا، وفوق هذا صلح أبنائك وتحسنت صحتهم وتفوقوا في دراستهم، حتى لما كبروا تزوجوا من الصالحين وترتاح معهم ترتاح، كل هذا حصل بكلمة. هل هذا موجود؟ نعم موجود. أين موجود؟ في القرآن. هذه الكلمة موجودة في القرآن، إذا قلتها وأنت متيقن من الإجابة فسوف يختار الله لك أفضل زوجة ويختار لك أفضل زوج، وإذا كنت متزوجا أصلا فسوف يطيب الله خاطرك في حياتك الزوجية وفي أبنائك مما يغير حياتك تقريبا. أين هذه الكلمة؟ أين هذا الدعاء؟ إنه موجود في سورة الفرقان، وربنا سبحانه يحب هذا الدعاء كثيرا لدرجة أنه مدح الذين يقولونه وسماهم عباد الرحمن، ووعدهم بأنه سيعطيهم الجنة وتسلم عليهم ملائكة، حتى الله سوف يسلم عليهم جل جلاله، فقال أولئك يجزون الغرفة بما صبروا ويلقون فيها تحية وسلاما. ما هو هذا الدعاء الذي قاله عباد الرحمن فأسعدهم الله في أزواجهم وأبنائهم؟ انتبه معي، قال تعالى: والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. قرة أعين يعني أن أرى ما يسعد عيني ويطيب نفسي في أبنائي وفي زوجتي والمرأة في زوجها. الصراحة لا أخفيكم، أنا عن نفسي من أكثر الأدعية التي كررتها في حياتي هو هذا الدعاء. لماذا هذا الدعاء أفضل من غيره؟ لأنك في غير هذا الدعاء إذا دعوت لأبنائك بشيء معين فإذا استجيب دعاؤك فسوف يتحقق الشيء الذي طلبته فقط. مثلا قلت اللهم وفق أبنائي في دراستهم، يتوفقون في دراستهم لكن ربما يمرضون. إذا قلت اللهم احفظ صحة أبنائي تحفظ صحتهم لكن ربما ما يوفقون في عملهم، وهكذا. لماذا؟ لأنك اخترت أن تدعو بشيء محدد فأعطاك الله تبارك وتعالى اختيارك المحدد. لكن لو أنك قلت ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين فإن الله تبارك وتعالى سوف يقر عينك في كل شيء فيهم وليس في مجال واحد فقط. هل عرفت لماذا أرشدك الله في القرآن تدعو بهذا الدعاء؟ بالمناسبة هناك دعاء آخر، وهذا دعاء خاص بالأبناء أيضا، وقد استجاب الله تبارك وتعالى لنبيه زكريا عليه السلام، وهو أن تقول ربي هب لي من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء.